اهلا، j'espère que vous allez bien، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد la vidéo غادي نهضر لكم على واحد le sujet اللي جاني كاقتراح في la vidéo ديال ازمة الثلاثينات. واحد الصديق كتب ليا هضر لينا في الفيديو الجاي علاش اختاريتي كندا. ففكرت قلت c'est un sujet زوين ونشارك معكم نيت les idées ديالي، وغادي ندير واقيلا كابسول سميتها علاش وكيفاش. عجبني le titre علاش وكيفاش. ما عرفتش واش déjà كاين هاد le titre، mais bon. فكيف ما قلت لكم في ديك la vidéo اللي شافها ديال ازمة الثلاثينات، ملي بديت الخدمة من موراها بعام فكرت انني ن démissionner. علاش؟ حيت كتعجبني الموسيقى وبغيت ندير carrière في الموسيقى، وما بغيتش نعيش في داك la routine ديال 8 الصباح 6 العشيه، cravate، costume، la navette رباط كازا. واخا زعما عشت حتى في كازا واحد 6 شهور ما عجبنيش داك le mode de vie، و كنت ديك الساعة باقي jeune 24 عام، كانت l'énergie بزاف وباغي ندير شي حاجه، باغي نخدم في داكشي اللي كي passionner ني. يعني كتفيق في الصباح وانت عاجبك تمشي ت composer شي حاجه، تقاد un projet، تخدم على شي حاجة عندها علاقة بالموسيقى. فهذا هو كان le but والهدف ديالي. ما علينا، من موراها بداك العام فاش خرجت جلست 6 شهور. في ديك 6 شهور درت اول single ديالي كان سميتو ما صدقتيش. هادشي راه في 2015، 10 سنين. هادشي الوقت كيفاش تيطير ما يمكنش. داك le single درت له production في كازا، والصراحة كتجربة اولى كان زوين بزاف، و بحال عطاني ديك la lueur d'espoir. اما عاوتاني نقول لك تتهضر ب français، بصيص الامل بصيص الامل، يعطيك بصيص الامل في انك زعما اول اغنية ديالك، اول single، عرفتي راه كتحس بواحد الفخر وداكشي درتيه بوحدك والكلمات والالحان ديالي. ففي شكل داك le single اللي سميتو ما صدقتيش كان زوين، ولكن من مورا ما خرجتو هذيك الفرحة ديال ال single، حتى الفلوس اللي كنتي مخبيهم من الخدمة الاولى كيوليو غاديين كت consommer فيهم. وهنا في المغرب اولا في كاع البلدان ديال العالم الثالث، ملي كتكون في شي خدمة اولا في شي position اللي مزيانه كتخلص فيها un salaire مزيان. انا راه الخدمة الاولى ديالي كنت كن toucher 7000 درهم، المهم 6500 بدوك les primes وكذا، نقول 7000 درهم. فاي واحد كان كي toucher داك ال salaire الصراحة ما خاصو يكون القلب عنده قاصح بزاف باش انه يحط la démission. وحنا بما اننا مجتمع كنفكروا تيكون عندنا واحد les pensées اللي mal placées، فاي واحد كيكون في شي خدمة زوينة وتيخرج كنقولوا مع راسنا soit مزبلها، soit دار شي حاجة شي faute grave وجراو عليه، soit il n'est pas compétent. المهم كنفكروا في كاع داكشي اللي négatif. انا اختاريت ديك la décision على ود ديك الخدمة ما كنشوفش راسي فيها، ما كنشوفش راسي 20 عام او 30 عام في نفس le département، او لا كاع soi-disant ان نقولوا لواحد مثلا داز من département ل département، فما غاديش ن consacrer 20 ولا 30 عام من حياتي باش نعيش في داك le circuit، حيت هو راه c'est un circuit économique. هادوك الناس اللي مثلا واصلين او لا اللي شادين ديك la boîte كيديروا لك بحال داك الفير اللي كيبقى كيدور في ديك la roue، كتبقى ستك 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 ستك، تتحفر تتحفر تتحفر، تيلوح لك واحد جليفه البنان وسير. ما علينا، انا خديت داك القرار فيه le risque بزاف وكنتحمل المسؤولية ديالو، والحمد لله على كل حال راضي عليه. غير هو التبعيات ديال داك القرار اللي ما كانش انايا عندي عليهم فكره، هو انك ملي تكون في poste زوين وقبل ما كتلقى مثلا شي حاجة اخرى وكتخرج، كدير بحال قلتي واحد الفراغ في ال CV ديالك، فكتكون صعيبة عليك انك تعاود ت réintégrer في ال marché de travail، وإلا لقيتي كتلقى شي حاجة بقل. علاش؟ حيت عاوتاني في الموارد البشريه، les ressources humaines، ملي كياخذوا ال CV ديالك وتيشوفوا كذا، وانا ما كنتش من le genre اللي مثلا كيرقع. كنت كنخلي دوك الفراغات كذا. تنقول لكم زعما في l'expérience الثانية والثالثة والرابعه، كما قلت لكم ما بين خدمة وخدمه كنت كنشومي شويه، كنتفرغ شوية للموسيقى. فدائما دوك الخدام اللي كيجيو من مورا تيكونوا soit le même salaire، soit تيكون ال salaire طايح. هكا باش غادي المغرب، حيت كيكونوا شايفينك انك ما عندكش خدمة وباغي تخدم، فكيستغلوا هما ديك la situation وتيعطيوك مثلا شي position اللي تيكون فيها le salaire طايح، ما كي aligner وكش. À part الا كنتي كتعرف مول la boîte اولا المهم تدخل لك شي حد. المهم ما كنهضروش حنا على les cas particuliers. كيف ما قلت لكم، الخدامين كاع اللي جاو من مورا ديك الخدمة كيكون salaire شوية مضعضع. من موراها، المهم راه تنهضر لكم على تقريبا 9 ديال les expériences. ديك 9 دزت من ربعات les boîtes، donc تقريبا en moyenne تنجلس في كل boîte واحد عامين 3 سنين بحال هكاك. ما عجبونيش les conditions في المغرب، كنشوف راسي ما كان avancer ش. جات الفكرة ديال كندا، قلت بما انني الحمد لله عندي un profil قاري، عندي une expérience، قلبت شوية في l'Entrée express. الا بغيتوني نحط لكم فيديو على كاع les étapes de A à Z ديال l'Entrée express، خليو لي في ال commentaire. فبحثت شوية على l'Entrée express، شنو هما les exigences، شنو les documents، الوثائق كذا. كتوجد le dossier ديالك، و le dossier ديالك تقدر توجدو بوحدك، حيت كاينين des bureaux de conseil اللي تيقول لك اعطينا 10,000 او 20,000 درهم وحنا نقادو لك ال dossier de A à Z. فاخويا الا كنتي كتقرا شويه، وماشي بالضرورة الفرنسي، ترجم، تقدر تترجم حتى le site بالعربيه. الا كنتي كتقرا شوية راه تقدر توجد ال dossier بوحدك، ما تحتاج لا bureau de conseil لا محامي لا حتى شي حاجه. ف la procédure هي l'Entrée express، صافي، كتوجد المسائل ديالك، كتسنى الى عيطوا لك. راه تيقولوا لك صافي. من بعد كدير des tests، كدير التحاليل، كدير تدوز test français. المهم كيكونوا des étapes باش انك ت compléter ال dossier ديالك. Une fois كت compléter ال dossier ديالك، تيقول لك مرحبا بك في كندا. هو ال parcours ديالي. علاش اختاريت كندا؟ حيت ما كان عندي ما نخسر في المغرب، يعني ما عنديش شي poste اللي واو، ما عنديش شي business في المغرب، و حتى les opportunités في المغرب محدودين. فهذا ما كان، ما عندي حتى شي حاجة ما نخسرها، علاش لا؟ وما تبقاوش تسمعوا بزاف ديال les avis الناس. كاين اللي كيقول لك كندا ما بقى فيها ما يدار، كندا اللهم بقى تبقى في المغرب. انا ما نقولش لك بقى وما نقولش لك اجي، حيت كل واحد والظروف ديالو، كل واحد والتطلعات ديالو، كل واحد و les motivations ديالو. كاين اللي كيجي لهنايا ما كيت adapta ش، كاين اللي كيجي كيت adapta. فداك الشيء au cas par cas. ما عمرك تبقى le conseil اللي جاك تاخدو تطبقو. لا، اسمع من هنا واسمع من هنا واسمع من هنا، وعرف راسك انت شنو باغي، شنو هما les points forts ديالك، شنو هما les points faibles ديالك، والا جيتي شنو باغي دير. يعني هاد القضية déjà راه توفر عليك واحد 80%، ما تبقاش عندك ديك الرؤية الضبابيه. فهذا ما كان. المهم ما بغيتش نطول عليكم في la vidéo. عطيتكم هكا المختصر المفيد j'espère. والى عجبكم le concept واش ندير لكم بحال هكا des capsules ديال علاش وكيفاش، خليو لي في ال commentaire شنو تبغيو مثلا كموضوع في la vidéo الجاي. وشكرا بزاف لاي واحد بقى حتى الاخر ديال la vidéo. شكرا على اي واحد خدا من وقته، خلى commentaire او لا ت abonna او لا دار like. Thank you so much وتهلاو لي في راسكم.